السلام عليكم ورحمة الله. فيديو جديد خاص بلا ترانسلاسيون اي لي فيكتور. دونك هاد التمرين طبعا قبل ما نقرا لكم هو متعلق بالمستوى التاسعة والثانية اعدادي، دونك الثانية والثالثة اعدادي. دونك هادي يفيدهم هاد التمرين ان شاء الله بحول الله. بيان نقرا لكم التمرين وعاد نجلسو ان شاء الله لا كوريكسيون. دونك A B C D un parallélogramme et I milieu de segment AB, soit le point E du plan tel que le vecteur DE est égal à 2 tiers 2 sur 3 DI. Montrez que, la première question, montrez que le vecteur AE est égal à 1 tiers AB plus 1 tiers AD, vecteur AD. Bien. La deuxième question, on déduit que les points A, C et E sont alignés. Donc, نمشيو مباشرة الجواب أو طريقة الحل. Donc, مع السؤال الأول montrer que donc هذه المتساوية l'égalité suivante. Donc AE vecteur AE كيساوي 1 tiers AB plus 1 tiers AD. Donc قبل ما نهضروا على لا ديمونستراسيون كيفاش نبداو، اول حاجه نشوفوا نقراو التمرين من البدايه ديالو. التمرين كيقولوا لنا بان A B C D est un parallélogramme، لو بوين اي ميليو دو سيغمون AB، ثم عندنا لو بوين او. لو بوين او حتى هو غادي يكون عنده علاقه مع لو باراليلوغرام، ولكن لو ديبلاسمون ديال او يحترم، بحيث قالوا لنا تيل كو لو فيكتور دي او تيغال 2 تيير فيكتور دي اي. دونك نحاولوا نديروا رسم يترجم لنا هذوك المعطيات. يقدر الرسم يعاوننا وكونوا على يقين ان الرسم كيعاون بزاف في لا ديمونستراسيون، ولا تطلب الانشاء الهندسي، يعني لا سميتو تراسي لا فيغور كوم كيسيون اللي كانت في ان اكزرسيس، راه مخير. غير هو هنايا في هذا التمرين هذا فقط عطيونا ديريكتومون لا ديمونستراسيون، نديرو دو كيسيون على اساس كيسيون 1 مونطري كيسيون 2 ديدوير، وكنشوف ان عندي معطيات في التمرين ومعطيات اللي ممكن انني نرسمها، يعني ممكن انها تجسد على شكل اون فيغور. من الاحسن يدار هذاك لو فيغور واخا لا فيغور واخا ما مطلوباش. دونك نمشيو حنا نديرو هذه الفكره هذه اللي قلت عليها. دونك رسمت لكم هنايا بطريقه سريعه لو فيكتور ا بي سي دي، ونحترم السميه ديال الباراليلوغرام عفوا ا بي سي دي، ما نغيرش على حساب هما اللي عاطيني في التمرين، عاطيني ا بي سي دي. دونك قالوا لنا ا بي سي دي ان باراليلوغرام، عاطينا اي لو ميليو du segment AB، وقالوا لنا بان النقطه E لو بوين E دونك دو بلان، يعني كتنتمي لنا لا فيغور اللي هو ا بي سي دي، ولكن هاد النقطه E لو ديبلاسمون ديالها مهم. قالوا لنا على حساب تيل كو هي دي او، انا نكتب هنا دي او كتساوي 2 تيير 2 من 3 او 2 على 3 دي اي. ما معنى هذا الكلام ديال هذه الكتابه هذه؟ باش ننشئ او بور تراسي او. دونك هنايا دي او تيغال 2 تيير دي اي. هذه الكتابه كتفكرنا في الخاصيه ديال لو برودوي دان فيكتور بار ان نومبر ريال، ضرب متجهه في عدد حقيقي. هنايا اش كتعني هذه الكتابه عاوتاني؟ كنلاحظ هنا دي او هنا دي اي، هذا يعني ان لي بوين دي او اي سون دي بوين زاليني، متفقين معايا؟ وان او باش نشأ خصني نحترم هاد لو نومبر ريال. دونك نجيو نفسروا هادشي كنديروا ليه. دونك او فين تكون؟ طبعا هنايا دي اي لو فيكتور دي اي و دي او، كنمشي للشكل ديالي كنشوف هنا اي وكنلاحظ هنا كاينه دي، اذا نربط ما بين اي و دي انا حصلت على لو فيكتور دي اي. فين تكون او؟ قلنا بان دي و او و اي غيكونوا دي بوين زاليني على حسب الكتابه اللي عاطيني في التمرين. واش كتعني دابا دو تيير؟ لاحظوا معايا. اذا غادي شنو غندير؟ غنشد هذاك القطعه دي اي لو فيكتور دي اي اللي نعتبرو ان سيغمون، غادي نقسمه الى 3 قطع متقايسه، يعني هاد القطعه تساوي هاد القطعه تساوي هاد القطعه، والقطعه الثانيه على حساب هاد جوج كتعني هاد جوج، كتعني القطعه الثانيه من هاد لو سيغمون دي اي هي اللي غيكون فيها لو بوين او. دونك هذا بشكل سريع. دونك ها واحد جوج، اذا هنايا هذه جوج من 3. عقلتوا الطريقه اللي كنا عاوتاني هضرنا على هاد القضيه هذه؟ دونك دي او تتساوي جوج من 3 دي اي. دونك هنا تجينا او هاهي، وفعلا الا ربطنا ما بين او و سي، سمحوا لي على كنحاول نرسمها بيديها بلا مسطره باش ما نضيعش الوقت. دونك الا رسمتو نتوما طبعا بالمسطر بالادوات الهندسيه داكشي يجيكم مضبوط. ولا لاحظتوا ا و او و سي جاوني اليني، وهذا عنده علاقه مع السؤال الثاني اللي هو قالوا لنا استنتج ان النقاط ا و سي و او اليني مستقيمين. اذا هذا دليل ان الرسم ديالي غادي مضبوط. هذا لا تطلب الانشاء الهندسي طبعا، خصو يكون هكا. هذا من حسن الحظ ما عطيناش السؤال، ولكن هنا كانت فقط الرسم باش نشرح لكم ان المعطيات نحاولوا اننا نجسدوها في اون فيغور، ولا كانوا عطينا معطيات بحال هكا ونحاولوا اننا نجاوبوا عن طريقها. طبعا هنايا دابا قلنا
هاد المعطى هذا اللي سمحنا برسمو او غادي نقدروا نحتاجوه بور لا ديمونستراسيون، وكذلك اي ميليو ديال ا بي يمكن غادي حتى هي نحتاجوها في لا ديمونستراسيون، وكذلك اون جينيرال ا بي سي دي ان باراليلوغرام. اذا غادي جميع الخاصيات لي بروبريتي متعلقين بالباراليلوغرام خصني نحضرها، من ليغاليتي دو فيكتور، من لا سوم ا بي بلس ا دي تيغال ا سي ما نساهاش، كذلك ريلاسيون دو شارل غادي تكون حتى هي هنايا عندها مع لو باراليلوغرام. وبحال اللي كنقول دائما بان في هذا الدرس ديال ترانسلاسيون اي فيكتور الدرس كامل كيدور على لو باراليلوغرام، ملخص ديالو كامل ديال المحتوى ديال الدرس حتى لا ترانسلاسيون حتى هي اكزيست الشرح ديالها او الشرح ديال لا ترانسلاسيون الازاحه بالعربيه موجوده في لو باراليلوغرام. كنتمنى تكونوا فاهمين علاش كنتكلم. دونك ندوزو دابا للسؤال ديالنا اللي هو لا ديمونستراسيون كومون فير. دونك كنلاحظ هنايا عندي ا او est égal à 1 tiers a b plus 1 tiers a t. دونك ا او هاد النقطه او عندنا في المعطيات، ديجا عندنا النقطه او في المعطى اللي دابا كتبت هنا اللي هو طبعا تكونوا رديتو البال معايا اللي هو دي او كتساوي 2/3 دي اي. طبعا هذه تساوي، دونك لاحظتوا ان ديجا عندنا او في المعطيات، هذه عندنا في المعطيات، دونك هي اللي غنطلقوا منها باش نوصلوا للكتابه اللي هي عندي في لا كيسيون بور لا ديمونستراسيون. دونك كيفاش نديرو هنايا؟ غنستعملوا بخاصيه وحده اللي هي ريلاسيون دو شارل، ما نمشيوش بعيد. كيفاش غنستغلوا ريلاسيون دو شارل بور trouver A E و trouver A B و trouver A D انطلاقا من هاد المتساويه او ليغاليتي en français. دونك هنايا غادي نستعملوا لا ريلاسيون دو شارل عفوا بالنسبه للدي او وبالنسبه للدي اي. هذه يعني ان الدي او غادي نفككها، يعني نفككها سو فورم دو ريلاسيون دو شارل. طبعا القاعده ديال لا ريلاسيون دو شارل كتذكير nous avons 3 points A, B et C. Donc le vecteur AC هو le résultat ديال la somme de AB plus BC. هذا كتذكير فقط. اذا حنا غنستغلوا دي او غندخلوا عليها نقطه نفككوها بنقطه. اين نقطه هنايا محتاج باينه، لاحظتوا معايا في لا ديمونستراسيون عندنا ا او، اذا او عندي هنايا، اذا طبيعي غادي نفكك هنا بلا ريلاسيون دو شارل بالنقطه او. دونك غتولي عندنا دي ا بلس ا او. دونك حنا فكنا دي او سولون لا ريلاسيون، و لا ميم شوز اون فا الفيغ افيك دي اي. غندخل ا كيما دخلت هنا النقطه ا، حتى هنا نفس الشيء غنديرو مع دي اي. غير هنا الفو فيغ اتونسيون عندي 2 سور 3 غنخليها ونفتح القوس لان هنا غنحصل على مجموع، وطبعا 2/3 لا بغيت نشرها ندير لها لو ديفلوبمون ديريكتومون ولا نخليها من بعد نديرو لو ديفلوبمون. دونك غتولي هي دي ا بلس ا اي ونسد القوس. كنتمنى يكون كلشي واضح. دونك نمسح شويه هاد الكتابه باش ما تضيعكمش في المشاهده ديال المعلومه. ثم لاحظوا معايا دابا حنا وصلنا للطرف الاول ديال الديمونستراسيون اللي هي ا او. دونك غنخلي ا او في الطرف وندي دي ا الطرف الاخر. دونك كتولي نجي لهنايا. دونك اذا هنا الا بغينا نديرو لو ديفلوبمون ممكن. دونك 2 sur 3 fois دي ا بلس 2 sur 3 اي، و دي ا اللي كانت حدا ا او في الطرف الاول غتمشي للطرف الثاني. دونك غتولي موان دي ا. لاحظتوا هنايا كنولي كنتعامل بحال في لو كالكول ليترال. كنتمنى تكونوا فاهميني علاش كنتكلم، وديجا هضرت على هذه المساله في الحساب ديال لي فيكتور حتى هنا كيتسمى كالكول. بيان نمشيو بشويه علينا نحتفظوا ب ا او. لاحظتوا حنا بدينا نحصلوا على الطرف الاول ديال لا ديمونستراسيون، بقينا دابا نشيرش الطرف الثاني اللي هو نحاولوا نبحثوا على 1/3 ا بي 1/3 ا دي في لا دوزيام بارتي ديال ليغاليتي اللي حنا اشتغلين عليها. دونك هنا عندنا واحد الحساب 2 sur 3 دي ا تحسب مع موان دي ا. دونك دي ا هذا حساب هذا. دونك غادي تكون عندنا 2 sur 3. هنا ما غاديش نحسب، غادي فقط نغير الترتيب. جو شونج لوردر ايسي سولمون، نجيب دي ا حدا دي ا ونخلي 2 sur 3 ا من بعد ونتفاهموا معاها بحال اللي كنقولوا.